بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده الحلقة التالتة من سلسلة كبر دماغك. السلسلة اللي بنحاول فيها نغوص في العقل شوية عشان نعرف نطلع إمكانياته وقدراته ونستغلها لصالحنا بدل ما العقل يستغل الحاجات دي ضدنا. اوكي. النهارده هنتكلم عن الفكرة هي عبارة عن ايه؟ هي عبارة عن صوت داخلي جواك. والمشكلة في الفكرة او الصوت بقى، خلينا نسميها الصوت لان انت بتسمعه اصلا. المشكلة في الصوت ده إن هو بيسحب الإنسان في سلسلة من الأفكار المتتالية، فبيخليه دايما في غفلة. بيضيع عليه حاجات كتير قوي في اللحظة اللي هو عايشها، عشان هو بيبقى زي ما بيقولوا كده مبعوث. حلو. دايما تلاقيها في حد سرحان كده، انت مش معايا ولا ايه؟ هو رايح في حتة تانية، قاعد بيفكر. او حد قاعد حزين بسبب شوية افكار، او قلقان عشان مستقبل. دايما كده هو محبوس في حاجة معينة بسبب الأفكار المتتالية، وما عندوش قدرة إن هو يتحكم فيها ويسكت الأصوات دي. طبعا العقل كده شغال، والصوت بيبقى مستفز قوي. بص ربنا بقى في كتابه الكريم قال إيه؟ أعوذ بربي السميع العليم من الشيطان الرجيم. واستفزز من استطعت منهم بصوتك. بيقول للشيطان، مديله القدرة ان هو يستفزك. اوكي، ما هو امتحان، انت في امتحان. فالشيطان بيعمل ايه؟ بيستفزك. فانت دايما اول صوت يجي في دماغك تعرف ان الصوت ده مش منك، الصوت ده جاي من الشيطان. تروح قافله على طول، عامل له بلوك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، توقف. ليه؟ لان هو بيستفزك، هو مش عايزك تبقى واعي. انت المفروض كانسان عشان تقدر تبقى ان كنترول لازم تبقى دايما عندك الوعي، وتبقى دايما صاحي، وما تروحش في المستقبل وتروح في الماضي. لازم تبقى دايما عايش في اللحظة اللي انت فيها، تبقى present. اوكي. فاول حاجة تعملها، احنا دلوقتي بنحاول نظبط عقلنا عشان نخش بقى على المرحلة الجاية، ان احنا ازاي نقدر نستغله بقى. اوكي. فاحنا دلوقتي بنحاول نفضيه خالص. فاول حاجه انت هتعملها ان انت هتستعيذ بالله من الشيطان الرجيم عشان الصوت يروح، ما تروحش وراه. تاني حاجه انت بتعملها، بتفعل اسم الله الرقيب. ما لله الاسماء الحسنى فادعوه بها. حلو. اسم الله الرقيب انت تقدر تستخدمه ايه؟ ان انت تبقى رقيب على نفسك. يعني ما تتفاعلش مع الفكره، اشتغل من وجهه نظر طرف ثالث. يعني اخرج بره دماغك وشوف الفكره اللي جايه لك دي وبص عليها. واسأل نفسك كده، هل الفكرة دي دلوقتي، ما تروحش بقى معاها، اقف. هل الفكرة دلوقتي اللي جاية لي دي هتنفعني؟ لو هتنفعني كمل. لا، الفكرة دي مش هتنفعني، دي فكرة سلبية هتفكرني بحاجة وحشة او هتخليني قلقان من حاجة ما حصلتش. تعمل ايه؟ يبقى انا مش محتاج الفكرة دي دلوقتي. اوكي. تقف. يعني اللي هو ده انت بتقفش الفكرة، لان انت لو عقلتها، مش العقل ايه؟ يعقل الحاجة وبيربطها وبيطلع ليها شعور. انت مش عايز الشعور ده، مش عايز تربط اي شعور مع اي فكرة الا لو هي حاجة ايجابية. حاجة ايجابية يعني انت اللي لازم تبقى اللي بتطلع الفكرة، انت اللي لازم تدي الامر. لكن حاجة جاية لك كده، يبقى دي اصوات جاية ايه؟ وسوسة. شيطان بيستفزك عشان يبعتك طول اليوم في حاجة ملهاش اي معنى. فاشتغل باسم الله الرقيب. راقب الفكرة اللي انت بتفكر فيها. اتعامل من وجهة نظر طرف ثالث، ما تتفاعلش معاها بمشاعر. جالك فكرة في دماغك، اقف. ايه اخبار الفكرة دي؟ هتنفعني؟ مش هتنفعني هتعامل. مش هتنفعني انت هتقف تماما، ومش هتتفاعل معاها، ومش هتتعقلها، وما تطلعش معاها شعور، لان هي مش بجد اصلا. الفكرة اللي جاية لك دي مش بجد، ده حدث وهمي ملوش أي معنى. اللي بجد هو اللحظة اللي أنت عايشها دي. فدي طريقة تقدر تتعامل بيها مع الفكرة عشان تمسكها وتعمل لها كنترول، عشان تقدر بعد كده تستغل قدرات عقلك. وفي الحلقة الجاية بقى إن شاء الله هنبدأ نتكلم عن أول تدريب تقدر تشتغل بيه عشان تستوعب المعلومات وتحتفظ بيها جوه عقلك، لأن احنا عندنا مشكلة كبيرة جدا هي النسيان. والتكنيك الجاي ده هنتكلم فيه ازاي تقدر تتغلب على النسيان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.